اهلا. ربما المشكل الكبير اللي كاين حاليا بالنسبة مباراة الثمن بين المغرب وبلجيكا تعلقش بالاستعدادات او بالحظوظ او بقدر ما الاشكال الحقيقي اللي مطروح حاليا وهو تذاكر المباراه. ربما انا شخصيا قبل مباراة كندا دخلت على الموقع ديال الفيفا وحاولت انني ناخذ التذاكر ديال المباراتين، يعني سواء المغرب جا اول او جا ثاني، يعني المهم واحد هو يضمن التذكرة ويدخل حتى المباراة الاخرى. لما لا؟ الاشكال هو انه قبل مباراة كندا كان الموقع تيعطيك تقول لك بانه لا توجد اي تذاكر. الان بعد مباراة الثمن اعتقدنا بانه رحيل اقصاء كندا واقصاء بلجيكا غادي يخلي بانه الجمهور ديال هاد البلدين هادو انه غادي يرجع les billets المنصة ديال الفيفا، وبالتالي تكون متاحة. تنوجدوا بانه الى غاية اليوم، وحنا اليوم السبت، يعني أنا بعد حوالي 3 ايام من المباراة او اقل، ليس في موقع الفيفا اي تذكره. يعني انا شخصيا بقيت سهر في الليل البارح حتى 5 الصباح وانا تندير محاولات في الموقع ديال الفيفا، لا يعطي اي شيء. نقول في اي لحظة يقدر انه يعطي يوضع تذاكر. الاشكال فين كاين؟ على حساب ما شفت هنا من عند الاخوان، سواء بما فيهم حتى الناس اللي مقيمين هنا وعارفين بعض الاشياء، هو انه الاشكال هو انه اذا كانت البعض خدا مباراة الثمن ما كاينش مشكل، خداها منذ البداية. الاشكال هو انه بعض المقيمين هنا، هنود، باكستانيين، اللي تيعرفوا يتعاملوا مع الوسائل المعلوماتيه بشكل كبير، انهم اقتنوا تذاكر بشكل كبير ديال مباريات الثمن والربع. وانا حاولت ناخذ حتى ديال الربع البارح، قلت على الاقل نضمن الربع، ان شاء الله يتاهل المغرب. رغم ذلك ما كايناش حتى ديال الربع، ما كايناش. يعني الربع اللي مازال ما عارفينش شكون اللي يتاهل ليه، ما كاينش التذاكر ديالو. اذا هاد الناس هادو اقتنوا التذاكر ديال دور الثمن وحتى الادوار الاخرى بشكل كبير، بشكل مكثف، لان عندهم طرق خاصة بهم، هما معروفين الهنود وبعض الدول الاخرى، حتى بعض الدول العربيه، كما قال لي واحد الاخ هنا في قطر، بعض الجالية التابعة لبعض الجالية العربية هنا معروفة بهذه العمليات هذو اللي تيخليو انهم يحتكروا وانهم يجمعوا التذاكر ويبيعوها في السوق السوداء. صحيح انه الفيفا ربما حاربت هذا الامر هذا من خلال وضع منصة لاعادة بيع التذاكر التي تم ارجاعها، لكن هناك طرق اخرى، ولو انه يتم تتبعها في بعض الطرق من خلال عدم السماح باعلان بيع بعض التذاكر. لكن الامور غادية بهذا الاطار هذه، وغاديه بانه les billets تتباعوا بواحد الشكل يعني ابتداء ب 500 دولار. والاشكال ولو هذيك ديال 500 دولار ما كايناش، ما موجوداش، يعني ما تعرفش الطريق فين تمشي ليها. هنا لا احد، كل شيء ما تعرف حتى حاجه. السفارة ديال المغرب تيقول لك بانه ما تعرفش شي حاجة على هاد التذاكر هادو، عن طريق واحد الشخص اللي اتصل بهم المقيم هنا. ثم ايضا الجامعة المغربية بطبيعة الحال ما عندهاش علاقه، وهذا طبيعي جدا، ما عندهاش علاقة بهادشي ديال les billets. ثم انه لا احد هنا من المنظمين في قطر تيهضر على هذا الجانب هذا، امر مسكوت عليه. الناس تنتظر، ربما مغاربة اللي غادي يجيو من المغرب، واش عندهم تذاكر مسبقة ولا ما عندهمش، غادي يجيو هنا يصيبوا هذا الواقع الكارثي الا لا تم حل هذا الاشكال هذا. هنا في قطر اعلاميين، افراد، جمهور، مختلف الحساسيات، مختلف التوجهات ومختلف المهن، كلهم كاين هنا تيقول لك بانه ما عندوش التذكرة ديال المباراه. ربما هذا واقع غريب جدا، انه les billets ما كاينش قبل من المباراة الثالثة ديال المجموعة السادسه، ما كاينش ديال دور الثمن، وتقول لكم بانه ما كاينش حتى ديال دور الربع. حاليا هذا هو النقاش الكبير اللي كاين في الدوحة بين المغاربه، كل شيء يتحدث عن هذا الامر هذا، وكل شيء يقلب على التذكرة باي شكل من الاشكال. وشخصيا فاجئني واحد الصديق من المغرب، معيط لي، قال لي: واش انت في الدوحه؟ قلت له: ايه. قال لي: وعافاك شوف لي واحد التذكرة الاخ ديالي. قلت له: انا براسي ما عنديش، انا براسي تنقلب على هذيك التذكره. وندمت انني ما قطعتش اوراقي كاملين منذ البدايه، لانه انا مسبقا هو نجلس هنا شهر، وكان المفروض انني نقتنع، ما نتحاش بانه غادي تكون هاد الفوضى اللي وقعت ديال التذاكر. غريب جدا، انا كنت في روسيا، شفت بانه التذاكر كانت موجوده، كانت متاحة بشكل كبير جدا، حتى مباراة ديال الدور الاول، حتى مباراة الدور الثاني كانت متاحة جدا. هنا هذا الاشكال هو حديث المغاربة اللي منذ الامس، ونتمنى انه تصاب ليه شي حل، لانه لما كان شي حل ربما يا اما الملاعب تكون فارغة بعض الشيء بحكم انه اصحاب التذاكر ربما ما باعوهاش، ثم ايضا. هناك بعض الشركات اللي ربما محتضنين خداو تذاكر كثار، ولكن ربما ما تيجيوش الناس وما تيفرقوهاش على الناس وما تيعاودوش يبيعوها. اذا تنتمنى يتحل هذا المشكل هذا باي جهة رسمية في المغرب باي شكل من الاشكال. هناك شخص مكلف ما بين الجامعة وما بين الفيفا مجال ال marketing، وبالتالي ربما يكون.